السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معايا في قناة شهيوات مطبخي مع فيديو جديد ووصفة جديدة ان شاء الله. اليوم كما كتشوفوا معايا غادي نحضروا رغيفات على شكل تاكوس بدون آلة البانيني، فقط في المقلاة. وقبل ما نبداو لا فيديو ديالنا بغيت البنات نقول لكم اللي كتدخل عندي القناة اول مرة كتشوف القناة ديالي ما تبخلش عليا باشتراك وتضغط على زر دير لي اللايك اكيد الى عجبك المحتوى ديال القناه ديالي. كنتمنى تدعموني فضلا وليس امرا، حيت بالدعم ديالكم غادي نستمر ان شاء الله. وشكرا لكم. نبداو لا فيديو ديالنا على بركه الله. بالنسبه للعجينه ديال هاد الفطائر كنحتاجو 2 كيسان ديال الدقيق الابيض، دقيق الفرص، وتقريبا نصف ملعقه صغيره ملح، ملعقه صغيره سكر، وغادي نحتاجو 2 كيسان الا ربع، يعني 2 كيسان خاصهم ربع كاس باش يكملوا 2 كيسان يعني كما كتشوفوا معايا. وكنخلط المكونات ديالي. في الاول كنضيف الكاس كله الاول، ومن بعد كنضيف الكاس الثاني، وكيبقى ليا ربع كاس فقط. كنخلط الخليط ديالي فقط بالخلاط اليدوي. وبالنسبه للقياسات الى درتو القياسات بزلافه او اللي درتو به القياسات كتكملوا به القياس ديال الماء، يعني ماشي ضروري القياسات بالغرام في هذه الوصفه. من بعد ما كنخلط الخليط ديالي كنزيد عليه 2 معالق ديال زيت المائده، وكنخلط مزيان وكنخليه على جنب، وكنصايب الحشوه اللي غادي نعمر بها هاد الفطائر ديالي. هذا هو القوام ديال الخليط كما كتشوفوا معايا. كيجي القوام ديالو على هذا الشكل. كناخذ بطاطا، كنقطع تقريبا واحد زلافه ديال البطاطا على هذا الشكل مربعات، وكندير الماء تيسخن، وكندير البطاطا ديالي كطيب فقط ما كتعجنش، غير تشوفوها طابت شدات في راسها، وكتحيدوها وديروها في شي صفايه ديال تصفيوها وديروا ليها الماء بارد باش ما تكملش طياب على هذا الشكل كما كتشوفوا معايا. من بعد كناخذ واحد المقيله كندير فيها البطاطا ديالي، وكنزيد عليها زيت المائده كما كتشوفوا تقريبا ربع كاس، حيت كان عندي تقريبا نصف كاس درت ربع كاس. المهم المقادير على حسب الكميه اللي درتو نتوما. كنزيد عليها البزار، الحرقوم، وغادي نزيد عليها واحد 3 الفصوص ديال الثوم اللي حكيتهم على هذا الشكل. كما قلت لكم في هذه المرحله التوابل والكميه ديال البطاطا كتبقى على حسب الكميه ديال الدقيق اللي استعملته. وكنزيد عليها شويه ديال الملحه، وكنخلط المكونات ديالي كما كتشوفوا معايا حتى كنصوتي ديك البطاطا مزيان مع ديك العطريه، وكنحيدها على جنب. نفس المقيله ما كنغسلهاش حيت غادي ندير فيها غير نفس الحشوه. درت البصله تقريبا واحد بصله كبيره قطعتها قطع صغيره، زدت عليها شويه ديال الزيت المائده وشحرتها مزيان فيها حتى خدات لي البصله داك اللون الذهبي. ودرت عليها التوابل: الحرقوم، البزار، الزنجبيل والثومه، 2 فصوص ديال الثومه تقريبا اللي درت البصله هنايا. وغادي نحركها حتى طيب ليا البصله مزيان، والملحه بطبيعه الحال كما كتشوفوا. زدت عليهم شويه ديال الماء باش ما تحرقش ليا العطريه. كيجيو صراحه هاد الفطائر رائعين وكيجيو لذاذ بزاف بزاف، غادي يعجبوكم ان شاء الله. من بعد زدت عليها صدر الدجاج اللي قطعته قطع صغيره، تقدروا تزيدوا الطون، الكفته، الدجاج، اي حاجه بغيتوها. ومن بعد فاش كيطيب ليا الدجاج وكطيب ليا الحشوه كنطفي عليها، وكنزيد واحد شويه ديال الزعتر اللي حكيته هكا ما بين يديا، وكنخلط مزيان، وكنخلي الحشوه ديالي على جنب تبرد. هنايا الخليط ديالي حركته وخديت واحد المقيله اللي ما كتلصقش، درتها على نار هادئه ودرت عليها الخليط ديالي. الخليط على حساب الكميه ديال الخليط، على حساب المقيله واش صغيره ولا كبيره، وعلى حسب الشكل ديالها. كندير الخليط ديالي كيجي على شكل الكريب. الا كطيب الكريب من بعد ما كتشد ليا في راسها كنقلبها، وكنبقى نضغط عليها بهذا الشكل كما كتشوفوا باش هكا تنفخ. الا تنفخت معكم هكا كتعرفوا بلي ان الفطائر ديالكم صدقوا لكم وغادي يجيو لكم زوينين مني غتعمروهم ان شاء الله.
كنكمل بنفس الكيفيه حتى نسالي الفطائر ديالي كلهم. وهنايا غادي نصايب لاصوص اللي غادي نديرها. عندي الكيتشوب ودانون بيرلي. هاد دانون كيتواتى مع المالح بزاف، كيجي لذيذ في لاصوص ديال المالح. كندير واحد المعلقه ديال البيرلي وكنزيد عليها الكيتشوب، تقريبا 2 معالق ديال الكيتشوب على حسب عاود الكميه اللي غادي ديروها في الفطائر. ملي كتساليكم تقدروا تصايبوا تزيدوا لاصوص، تقدروا تزيدوا لاصوص. كندير واحد المول، كندير واحد البانيو او مول او شي بول هكا كتخلطوا فيه. كنخلط فيه الحشوه ديالي وكنخليها على جنب. وشوفوا الفطائر كنجمعهم في يديا وعاود ثاني كيجيو زوينين ورطبين. واخا تجمعيهم في يديك عاود ثاني كيتحلوا معاك بسهوله، يعني ما كتقطعوا ما والو. كناخذ واحد الفطيره او على شكل، صراحه هاد الفطائر على شكل كريب كندير عليها لاصوص وكندير عليها واحد الكميه ديال الحشوه، وغادي ندير عليهم واحد شويه ديال دانون بيرلي من الفوق. في هاد المرحله تقدروا ديروا الفرomاج عوض دانون بيرلي. في هاد المرحله اللي بغيتو، انا هنايا فضلت نستعمل هاد دانون. وكندير شويه ديال الدقيق والماء اللي خلطته في واحد جبانيه باش هكا تلصق ليا الكريبات ديالي او الفطائر ديالي وما يتحلوش ليا. كنكمل بنفس الكيفيه حتى كنسالي الكميه اللي عندي كلها ديال الفطائر. كيجيو ولا اروع، كيجيو لذاذ بزاف بزاف. كنتمنى تجربوهم وغادي يعجبوكم ان شاء الله. هاد لاصوص ديال الكيتشوب مع دانون بيرلي كتصدق واعره ورخيصه وبنينه بزاف. وبالنسبه للكيتشوب ان شاء الله نصايبو معكم، حيت ديجا كنصايبو في الدار، غير هاد المره ما متوفرش عندي ديال الدار وشريت هذا. وان شاء الله نصايب معكم ديال الدار، كيجي زوين وكيجي ارخص واقتصادي. هنايا كناخذ من بعد ما ساليت كناخذ واحد المقيله ديالي هادي نيت اللي طيبت فيها، دهنتها بالزبده وكندير عليها هاد الطاكوس ديالي على الجهه اللي تنيت عليها الفطائر حتى كياخذوا ليا هاد اللوين كما كتشوفوا معايا. كنقلبهم تيجيو لذاذ بزاف، ما تشبعوش منهم. هكا فكره للعشاء ولا الكوتي ولا الغداء، علاش لا مع الشليضه والعصير كيجيو لذاذ وكتجي واحد الغديوه زوينه. كنسالي بنفس الكيفيه حتى كنسالي الكميه اللي عندي كلها. كيجيو صراحه رائعين، كيستحقوا التجربه وغادي يصدقوا معكم ان شاء الله من اول تجربه. وهنايا من بعد ما ساليت الكميه اللي عندي كلها كتجي على هذا الشكل كما كتشوفوا معايا، كيجيو رائعين. حليت لكم هنايا وحيده باش تشوفوا القوام ديالها من الداخل كيفاش كتجي زوينه بزاف وكتشهي. وهكا تيكون لا فيديو ديال اليوم. كنتمنى يعجبكم وعافاكم، ما تبخلوش عليا بالتعليقات الزوينين ديالكم ولي لايك البنات، حيت هكا كتشجعوني وكنعرف بلي المحتوى ديالي يعجبكم. واللي ما اشتركش عندي اشترك ان شاء الله الى عجبك المحتوى ديال القناه. وشكرا لكم بزاف، الى فيديو قادم ان شاء الله مع وصفه جديده باذن